السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتنا خياتنا، جيناكم فيديو خفيف ظريف. دخلتنا سلعة جديدة في امريكا، nouvel arrivage. بضاعة ما شاء الله كما راكم تشوفوا. فيها سناسل، فيها les gourmettes تاع طليان، حاجة super luxe، فيها les gourmettes في local وفيها les bracelets تاع كرازيرا. Bon، ما نطولوش عليكم، نبداو لكم ب les chaînes. هاهم ليك les chaînes، شوف زومي لهم هنايا شوية. كاين هذه بضاعة محلية، ما نقول لك لا طليان لا والو، هذه local ومفينية ما شاء الله، finition تحفة. شوف كاين صغيرة كيما هكا، تحفة والله تحفة. نروحو les gourmettes، هاي ليك هذه في super luxe. كاين كيما هكا، كاين كيما هكا، فيهم الميزان فيهم من 13 غرام وطلع حتى ل 20 غرام. كاين في local كيما هكا، هذه القفل تاعها ماشي كيف كيف مع القفل تاع الطليان. هذه يركب هنا القفل ال rond العادي، تحلو تتبلع كيما هكا، ولا الطليان هاي اللي القفل تاعها فيه deux systèmes تاع sécurité، تتبلع كيما هكا وتحاول تزيد تقفل الزوجة هنا وتعاود تحل كيما هكا وتحل. هذه سلعة ما شاء الله كاينة في local كيما هي في local. هاي ليك، هاي ليك، هذو عندنا فيهم les prix من 8,200,000 حتى ل 20 مليون. و les chaînes راه عندنا فيهم les prix من 14,200 حتى ل 20 مليون، والثقال تصيب من 20 مليون حتى 30 مليون، 40 مليون، الميزان اللي تبغي نخدموه هذا. وال prix تاعها، le prix de gramme رانا دايرين له 1,080,000، 1,080,000. هذه غادي تلقاها هنا وما تعاودش تلقاها، معشوقة الجماهير، رانا دايرين لها 1,080,000، واللي ما دارتش لامريكا ما تقولش عندي ذهب. Bon، نروحو les bracelets تاع كرازير. شوف حاجة ما شاء الله، فين بضاعة إيطالية. كاين كيما هكا، كاين هاد الموديل، كاين هاد الموديل، كاين كيما هكا. L'essentiel راهم كاينين plein de modèles، ما نطولوش عليكم.